السلام عليكم ورحمة الله وبركاته احنا النهاردة هنبتدي في قصة جديدة ايه ان شاء الله تستفيدوا من القصة دي يلا نبتدي القصة مع بعض ونشوف القصة دي اسمها ايه اصلا تشيفتشي و تشيفتشينين الاسد والقراوي و البنت الصغيرة بنت القراوي الصغيرة يلا نبتدي القصة مع بعض هو ده عنوان القصة بتاعتنا اللي احنا هنبتديها النهاردة يلا نبتدي القصة مع بعض عشان نشوف هي ايه وبتتكلم عن ايه اصلا كان شيفتشيني كوتشوك كوزونا في اونون ويون اولماك كان في اسد وكان حب بنت كرة والصغيرة ve yani Fakat çiftçi, küçük kızının böyle vahşi bir hayvanla arkadaşlık etmesinden hiç memnun değilmiş. Ancak aslandan korktuğu için de nasıl tepki göstereceğini bilememiş. بس القروي ما كانش مبسوط بان بنت صغيرة تكون صديقة مع حيوان شرس بس علشان هو كان خايف من الاسد ما كانش عارف ازاي يقوله الكلام ده Sonra aklına bir plan gelmiş. Fabeli kide ki fabelu hotta. Aslan küçük kızıyla oynamak için kapılarına geldiğinde Çiçi ondan tüm dişlerini ve tırnaklarını sok sökmesini. استمش آه... الاسد لما كان جه علشان ي... يلعب يعني لما كان جه لبيتهم علشان يلعب مع البنت الصغيره آه... المزارع قال... او القروي قصدي يعني قاله ان هو ي... يشيل سكمك يشيل او يخلع يشيل آه... سنانه او يخلع سنانه وضوافره لأنه تشكو وقال أنه يعني لازم إن يخلع ضافرو وسنانه، علشان الضافرو وسنان بتاعت الأسد بتخوف بنته الصغيرة، أصلا تومبو في الكلر كابوليتمش، شنكو كتشق ظلابي شكسيفيور مش الأسد وافق على إن هو يضحي بالتضحيات دي كلها علشان هو كان بيحب إن هو يقضي وقت مع البنت الصغيرة فقط، أصلا Aslan... في döverek بس لما ال خلع ضوافر وسنانه ال كان طبعا متضايق منه فمن ما, يـ ما, يـ ما, يـ ما يتوجه له أو ما فيه ضربه وخلاه ويعني وطرده من باب بيته زفالة أصلا جك جك موتسوز ومش بي وردان وزاكلاش بكيت مش الأسد الصغير المسكين بقى يعني حزين ومشي من هنا دلوقتي تكون قصتنا الحمد لله خلصت إن شاء الله تقابلكم في قصة جديدة وتكونوا بصحة كويسة إن شاء الله مع السلامة